بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وما مدخل جديد مدخل استجابة. عنوان الدرس فقه الأسرة. الأسرة نواة المجتمع، الفئة المستهدفة الأولى بكالوريا. نصوص الانطلاق. النص الأول قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. نذهب إلى قاموس اللغوي لهذا النص. من نفس واحدة أي من نسمة واحدة. بث أي نشر، بث أي نشر. رقيبا أي يعلم ما تفعلون، فلا يخفى الله عليه شيء مما يعمله الناس. أما مضمون هذا النص فنقول: التذكير بأصل خلق النساء والرجال، أي بأصل الأسرة، والدعوة إلى تقوى الله وصلة الأرحام. بتقوى الله وصلة الأرحام. التفكير بأصل الأسرة والدعوة إلى تقوى الله وصلة الأرحام. النص الثاني قال تعالى: والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدا ورزقكم من الطيبات. نذهب إلى القاموس اللغوي. الطيبات كل ما هو حلال، كل ما أحله الله، وضده الخبائث. مضمون هذا النص بين الروابط الأسرية التي تصل الفرد بالمجتمع. بين الروابط الأسرية التي تصل بين الفرد والمجتمع. الفرد يكون أزواجا، فرد يتزوج رجل يتزوج امرأة فينتج في المجتمع بنين وحفد، فتكون الأسرة، ثم ينتج عنه مجموعة من الأسر التي تشكل المجتمع. صلاح الأسرة أساس صلاح المجتمع. تعريف الأسرة لغة: الدرع الحصين، وأهل الرجل وعاشرته. يعني نقول هذه أسرة الرجل، أهل الرجل وعاشرته. اصطلاحا: الرابط الذي يجمع الرجل والمرأة بعقد. الرابط الذي يجمع الرجل والمرأة بعقد شرعي عن طريق الزواج، والذي يثمر علاقات أسرية تصل الأسرة بالمجتمع. الذي ينتج هو رابط يجمع بين رجل وامرأة بعقد شرعي عن طريق الزواج، الذي يثمر مجموعة من العلاقات الأسرية في المجتمع، كالأبوة والبنوة والأمومة والعمومة والخؤولة والجدودة. فهذا هو أصل هذا المجتمع، إنما هو من هذه الأسر، ثم تتكون أسر أخرى. الأسرة نواة المجتمع وأساس صلاحه. الأسرة أصل النوع البشري وسبيل الارتقاء الإنساني. أول أسرة قدرها الله تعالى هي أسرة آدم، وهي أسرة آدم وحواء. بهما بدأت سنة الزواج بين الذكر والأنثى، وحفاظا على النوع البشري، محافظا على النوع البشري. قال تعالى: هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. فالأسرة هي أساس النوع البشري، وهي سبيل الارتقاء ونموها وبقائها في هذا الكون. الأسرة الصالحة نواة المجتمع الصالح. لا يمكن أن يكون المجتمع صالحا إذا كانت أسرة غير صالحة، فالأسرة الصالحة دور كبير في صلاح المجتمع وتطوره والحفاظ عليه دينيا وتربويا وصحيا واجتماعيا. إنها ثورة المجتمع،
يعني أنها هي التي تصلح المجتمع وبنية المجتمع ونواة التي تقوي الحضارة وتعزز الانتماء. ولذا قال أحد علماء المغرب قولا فقال: أقيموا دولة الإسلام في أسركم تقم على أرضكم، لأنها هي ثورة المجتمع وهي حقيقة الرجوع بنا إلى الدين الصافي وأن يكون حاكما في حياة الناس أجمعين. فالمجتمع تكون من أفراد الذين يتمسكون بكتاب الله وسنة رسوله بفهم سلفنا الصالح، ثم إذا تكونت أسر من خلال هذا الفرد أسر تمسكت بكتاب الله وسنة رسوله، فكذلك كل المجتمع بإذن الله بعد ذلك سيتمسك، وحتى في كل من الأعلى إلى الأسفل سيكون على منهج رسول الله صلى الله عليه وسلم. شروط ومقومات استقرار الأسرة: أولا أو ألف: حسن اختيار الزوج أو الزوجة، إذ يعد اختيار شريك الحياة بشكل سليم شرطا في إنجاح الزواج واستقرار الأسرة. لهذا هناك مرحلة الخطبة في الزواج، يعني لا بد الإنسان أن ينظر في الخطبة، أنظر لمن سيتزوج ومن تتزوج، ما أخلاقه، ما صفاته، ما أموره، هل هو صالح أم طالح. لهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم في الذكر إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. وفي الأنثى تنكح المرأة لأربع: لجمالها، لنسبها، لحسبها، لدينها فاظفر بذات الدين تربت، لذلك كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. فلا بد من حسن اختيار المرأة لأنها تنجح الزواج واستقرار الأسرة. التعاون والتفاهم على تربية الأولاد تربية سليمة ومتكاملة، يعني أن بين الزوج والزوجة يحرصون على تربية الأولاد تربية سليمة ومتكاملة، وحرص على تجنب أسباب الغيرة بين الأولاد، يعني أنه لا يمكننا أن نفضل ولدا على الآخر اقتداء بنبيه لا يعقوب. قال: يا بني لا تقص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان الإنسان عدو مبين. أن الشيطان لا بد أن ينزغ بين الإخوة وينزغ بين الأقارب وغير ذلك، فلتحذر أن يكون هناك تمييز بين الأولاد يؤدي إلى غيره، يؤدي إلى أمراض أخرى. لا بد من التعاون بين أفراد الأسرة وتوزيع الأدوار داخلها والتحلي بالصبر والوفاء والأمانة والمسؤولية اقتداء بالنبي مع أهل بيته. فلا بد الإنسان أن يكون شاملا لهذه الأمور من الوفاء والأمانة وتحمل المسؤولية وتوزيع الأدوار بين الأسرة. لا بد أن نوزع الأدوار، كل له دوره، ونربي أولادنا على الحوار وتوزيع الأدوار وكل هذه الأمور. مشاركة كل طرف للآخر في حالات الفرح وصلة الرحم وتبادل الزيارات، وهذه من مسائل الأسر لتماسك الأسر الكبيرة. مشاركة كل طرف للآخر في حالات الفرح والحزن، يعني أنهم يجتمعون في حالة الفرح والحزن، لكن يكون اجتماعهم على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفق سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفق مخالفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأيضا صلة الرحم وتبادل الزيارات، هذه من الأمور المهمة التي رغب فيها الشرع الحنيف. أيضا الحفاظ على الاستقرار النفسي والاجتماعي للأسرة، يعيش الأبناء في بأن يعيش يعيش الأبناء في حضن العائلة ودفئها، يعني ما أمكن تجنب الطلاق وغير ذلك من الأمور التي تنغص الاستقرار النفسي والاجتماعي للأسرة في جو من التكافل والتراحم والتوازن النفسي والعاطفي ضمن قرابات الأبوة والأمومة والجدودة. تحصين الأسرة من الإلحاد وحمايتها من التفكك. تحصين الأسرة أولا بحفظ الدين من خلال ترسيخ القيم الأخلاقية والعبادات النبوية الجميلة في نفوس الناشئة، مصداقا لقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ليس فقط الأخلاق، ليس القيم الأخلاقية، بل القيم التعبدية والأخلاقية والسلوكية والمعاملاتية في كل شيء لا بد أن نرسخ ذلك في نفوس الناشئة، مصداقا لقوله: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه في رواية أخرى. تحصين الأسرة
بحفظ النسب والعرض. لهذا من خلال حفظ الأنساب ذلك من الزنا أيضا ومن اتهام الناس في أعراضهم بالقذف، ولا يتحقق ذلك إلا بالتحلي بخلق العفاف والزواج الشرعي، لا ما يؤدي به الأمر من الفاحشة وكثرة الأمهات العازبات اللاتي يعني أصبحنا بكثرة في هذه الأيام، وذلك لتفشي الزنا وتفشي العلاقات الحميمية ما يسميها بعض الناس الذين يحاربون هذا الدين يعني بالعلاقات البريئة. هو الإسلام حرم هذه العلاقات بين الذكر والأنثى إلا في الإطار الشرعي الذي هو الزواج، لأن النبي الله سبحانه قال: ولا متخذات أخدان أي أصدقاء، ولا متخذي أخدان أي صديقات وعاشقات. فهذا الأمر قد حرم في الإسلام لكي نحافظ على الأسرة أيضا ونحافظ على النسب لذلك الولد الذي سيتشكل من هذا الفعل والعرض. القائم لهذا لابد أن يكون القائم على الزواج الوفاء والأمانة والإخلاص والمودة بين الأزواج. تحصين الأسرة من العنف. إذا كان العنف الجسدي واللفظي يؤدي للتفكك الأسري ويتبعه من طلاق وإدمان وجريمة وتعطل وراثي، فإن تحصين الأسرة منه يكون بالتحلي بالحكمة والصبر والرفق والعفو والتسامح ابتداء بنبينا صلى الله عليه وسلم مع أهله الذي نصح زوجته عائشة قائلا: يا عائشة إن الله رفيق يحب الرفق ويعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف وما لا يعطي على ما سواه. فلهذا لا بد من الرفق والتحلي بهذا الخلق النبوي. تحسين الأسرة من سلبيات وسائل الإعلام، وهذا الأمر خطير جدا. لا يمكن أحد أدوار إيجابية لوسائل الإعلام، وهذا ما نعمله في تسجيل هذه المحاضرات هذه الدروس للاستفادة من هذه وسائل الإعلام بمختلف أنواعها، لكن تم توظيفها سلبيا وهذا واضح في الشات وأيضا في الفيسبوك في تويتر إلى غير ذلك، الانستغرام إلى غير ذلك، وظفت وتوظيفا سلبيا حيث أبعدت الأسرة عن قيم التضامن والتفاعل المتبادل بين أفرادها. كل يحمل جهازه، يعني هناك لم تصبح هناك علاقة اجتماعية كبيرة بين أفراد الأسرة، كل يغلق على بيته ويتواصل مع أجهزته النقالة وغيرها، وسهل انحلال وتفكك كثير منها. نعم ساهم، لأن بعض الناس قد يتسامح في هذا، فتنشأ عن طريق هذه الوسائل علاقات مشبوهة بين زوجة الرجل أو الزوج مع طرف آخر عبر هذه القنوات التواصلية، مما سيؤدي إلى الطلاق إذا فضح الأمر وغير ذلك من الأمور التي لا بد أن نحصن الأسرة منها. لذلك لا بد من تربية النشء وتربية نفوسنا قبل النشء على التدبير الجيد والتوظيف العقلاني لهذه الوسائل. لا بد من هذا التوظيف العقلاني المتوافق مع الشرع لهذه الوسائل، لا أن يكون هذه الوسائل وبالا، بما أن وقد تكون فيها خير كثير في إنشاء مجتمع متعلم متفقه مراسخ في دينه وفي دنياه، بأن يقوي من قدراته ومؤهلاته بالتطلع إلى أمور عدة. شكرا على حسن انتباهكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.